السلام عليكم. ما تفسير قوله تعالى: فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء؟ ألا يعني هذا أنني غير مسؤول عن قراراتي؟ والجواب باختصار: لنفترض أن حكومة قوية قالت لا يستطيع أحد أن يخرج على سلطاني، فأنا أعاقب من أشاء وأكافئ من أشاء، لكن في نفس الوقت أنا حكومة عادلة لا أعاقب إلا من يستحق العقوبة وأكافئ من يستحق المكافأة، فهل هناك تعارض بين الأمرين؟ كلا، ولله المثل الأعلى. الله سبحانه يضل من يشاء ويهدي من يشاء لأن مشيئته نافذة لا سلطان لأحد عليها، لكنها في نفس الوقت مشيئة عادلة، يضل من يستحق الضلال ويهدي من يريد الهداية. ولذلك أكمل الآية: فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. الله عليم بما يصنعون، الله عليم بمن يريد الضلال ومن يريد الهداية، فمن أراد أن يضل تيسر له أسباب الضلال، ومن أراد الهداية وفق لها، ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين، فالله يعلم من يريد الهداية، والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم. أما في الجهة المقابلة من أراد الضلال والإلحاد يسرت له أسبابه. قال ربنا سبحانه: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. فلما زاغوا تيسرت لهم أسباب الغواية. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. فإذا كان معه الشيطان شق عليه أن يقلع عن الكفر، وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم. نظرا لكفرهم طبع على قلوبهم، حالهم كحال المدمن تماما، أول مرة إدمان وتاني مرة وخامس مرة يكون بكامل إرادته. المدمن يذهب للإدمان بكامل إرادته، لكن بعد قليل تضعف هذه الإرادة ويطبع على هذا المخدر فلا يستطيع أن يقلع عنه. أول مرة يبحث عن أماكن الملاحدة وأفكارهم يكون بإرادته، لكن بعد أن يتعلق بما يفترونه ويفضل الكفر على الإيمان تضعف إرادته، يطبع على قلبه، ومع أنه سيصاب بالعدمية والعبثية بل ويكون عنده ميول انتحارية. فالإنسان بفقده للإيمان يدرك تماما أنه فقد معنى وجوده، ويعلم بوجدانه قطعا سخافة وفشل هذا الإلحاد في تحليل معنى الإنسان وإجابة ما يطلبه الإنسان، إلا أنه مع كل هذا يرى في نفسه الوهن وقلة الإرادة عن تحري الحق واتباعه. وما ترونه على الشاشة أمامكم هذه بعض اعترافات الملاحدة، كلهم يرغب في الانتحار ولا يستطيعون الإقلاع عن الكفر، ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. لكن متى أردت الهداية مرة أخرى سوف توفق لها بسهولة. قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. اقرأ بتدبر وسوف ترى حياتك في كتاب ربك تعود إليك روحك. إذا قررت الإنابة ورجوت الهداية سوف توفق لها سريعا، وكما جاء في الحديث القدسي: استهدوني أهدكم. وكما ورد في حديث آخر: من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا. إذا مشيئة الله عادلة، يضل بعدله من أراد الضلال ويهدي بفضله من أراد الهداية. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. فالله سبحانه لن يظلم أحدا ولو مثقال ذرة، إن الله لا يظلم مثقال ذرة، وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما. سبحانه حكم عدل لطيف خبير. لكن العجيب أن الله سبحانه أخبر أن الملحدين والكفار سيقولون: لو شاء الله ما ألحدنا، لو شاء الله ما أشركنا. فقالوا مثل ما أخبر سبحانه:
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا هل عندكم من حجة على هذه الدعوة أن الله أجبركم على الكفر إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون تتبعون ما يشتبه عليكم فهمه حتى تكفروا قراءة متعجلة لأي شبهة إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون تضعون افتراضات حتى تبرروا لأنفسكم ما أنتم عليه من الكفر تقول له لماذا كفرت؟ يقول لك لو شاء الله ما كفرت يضع افتراض عقلي ويصدقه إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون كفرك بيدك وهدايتك بيدك فاختر أي نجد تشاء إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا نسأل الله أن يهدينا وإياكم وأن يسلمنا وإياكم من الكفر والسلام عليكم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.